تيتانيوم، عندي وجع عند السعال في ناحية الصدر الشمال، هل هو خطر؟ لا، وجع الصدر عند السعال هو ألم عضلي بسبب السعال بيصير شد عضلي بسبب ألم، غالبا هو هذا السبب. لكن إذا كان في ألم وفي سعال، يعني مو بس عند أثناء السعال، يعني يفضل نعمل صورة للصدر ليشوف شو سبب السعال عندك. وإذا كان الألم هو مرض واحد، يعني مرض بسبب مرض معين سبب سعال وألم صدري، بس أنت عم تقول عند السعال الألم غالبا بسبب السعال، فبدك إذا سعلت أحيانا سعلة تحسسية أو من دخان وصار شد عضلي ما في خطر، أما أحط مرهم ديكلوفيناك فولتارين بيروح الوجع إن شاء الله. وحاول لما تسعل تحط إيدك يعني تثبت المنطقة حتى ما يصير شد عضلي. ممكن إذا استمر السعال واستمر الألم تعمل صورة للإطمئنان فقط، وخاصة إذا عمرك فوق 40 وإذا كنت مدخن يعني.